هكا باش ما تكمليش بلا اسلام. صافي، ما تكمليش بلا اسلام. ما تكمليش بلا اسلام. Je te conseille. انا je te conseille، ماما غادي تروحي وتبهدلي وتبهدلي تبهدلي اكثر. تشتري اسلام كي يتحضر معايا. كي. كي قال عاد. اجي نديرو هكا باش نقلب. جلس جلس. اذا حضر عليها هذاك. بخف. انت رايحكم كما هكا ولا مازال؟ اكثر من هكا. ما تعرفوش. ما فيه الصون سيعطيك تهضري واه. ما كومش تعرفوا كاع تخيروا. خير وجيري بخير. تخيري جيري كاع ما خدنا فيكم بزاف. واه ها 269 لايفات. طيق الطول، دوري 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 لو نشوف. اي صح. انا طيرت في دارنا، ضربت مع الطابق. واه هذه المخزن، كاين مخزن تاع الطابق ولا مخزن الحاجة. غادي نضرب لكم اللحية. اللي واقفة. راهم صغار. يا لك ولك بصح شحال عندكم التليفون تاع الحانوت؟ كون قرينا من هذيك كومونتار وحده تعيط لي في التليفون شيره. روحي لهنا، روحي، خلينا من هاكي كرسي هاكي. ما كاش بالي commentaire ما تحلاش. ما غاديش نقراو les commentaires، لا بغات على الشيرات رخفي لها غير شوية وساعة. هي تولي. سهيلة هي. غادي هكا épingler حرزي تبيني الغاش. وين live الانستغرام؟ مكياج ومشتاقة براتك. ما les commentaires السلبية كاع ما تقرايهمش، فوتيهم. صح. وحده قالت لك تزوجتي اموله. يلا اه le prix 600. Voilà. كتبيني en face ماشي للفوق parce que هكا يبان لي هذا ضخم. لا بصح هيك شغل 600 درت لك déjà، فهمت؟ قادر نقولها لك زعما. اه صح. هذا كاملة راهي حاصلة فيا. صح، قولي لي اسم. قلتي لي وين؟ سهيلة. حياة حياة. الوقت كنت خسارة. ها؟ فكرتي بالفيتخ تاع الصداف هكا كيسبان. جي روح. كي راهي شابة ما شاء الله. بيني. اما شوفي. لا لكن سيء فاش مثلا. حياة راكي تعرفت مني عيطت تكوني خدامة وتقولي لك يا راح هذيك كانت تعجبني. بصح دروك انا عيانة باش نروح المعرض بعيد يجيبوا لي. روحي شوفي بعينيك وصاي، قولي شوفي وصاي. لا في فيسبوك اما الجزائرية دايرة فوتو تاعها. سهيلة راهي ينقص فيها المساك. عندهم ما يحشوا لي اختي هادو اللي راهم يقولوا لي الشدة شابه parce que يعرفوا الشدة مستغانميه، واللي ما يعرفش الشدة مستغانميه c'est pour ça انا مستغانميه ما غاديش ندير شده تلمسانيه، مع تحياتي للناس تلمسان شدتهم تهبل وكاع. بصح انا كي راني في les réseaux sociaux ماذا بيا نبين حاجة تاع بلادي. هذه هي. وماكياج راه يبان foncé parce que التليفون، اما الشيرات كاع شافوه فصل. نقول هذا الرضا، الرضا البنات، الرضا يجي الرضا بالشدة المستغانميه تاع الزواوش وما عرفتش كيقولوا. واه. ندور. على بالك بلي راكي تزايري منا حياة. لا دوك يتصرف. صح. هذا دوك يتصرف شوية. هكا باش ينقدر غير. ما نبقاش كاع ندير سنسلتي دروك وكاع. سمحت انا نلبس القفطان. حتى تلبسي القفطان ديري هذوك الصوالح الاخرين. عطيني مسك واحد اخر. اكرم نعيط لك ما تريبوندي عليا. انا ما نقدرش نكذب حياة اختي، مشيت تقولي les clients الاخر والله ما كانش. عيطي تعرفيش، عيطي عن مروان ما تكذبينيش، عيطي عن مروان ال numéro تاع الحانوت 06. جات شابه في الكاميرا ماشي. راكم مطلعينها في وهذوك تبان اذا او قاعد déjà حانوت راني في بلاصة اللي فوق ال réseau على جال ال réseau. هاكي شابه يسلمك اختي. يحصلوا في التليفون. انت اللي ماشي مليحة واختي، انا اللي ماشي شابه عارفه ما شبه الوالو. يسلمك اختي، ربي يحفظك. راكي غايره، ما حكتيش فيكي، راكي تقولي كيما هكا. مازال. ماشي مليحه قالت لها. راك شدي تليفون. راكي حطيتها قدامي شفتي؟ سهيله، حياة تتبان. لا، حياتي تبان. تبان. انا شيماء عييتي. لا، شغل. سهيله. بلا، شوفوا هذه اللي تخدم عند بوتيك ميرابيل مسكينه راهي. راكي تروحي سهيله؟ شويه رايحه. لا mèche، غير essayez، شوفي كي هذه طلعيها وصاي. خاطر درت الشده وشغل هودوا لي la mèche، ما ولاتش كاع تبان شابه. لا لا، بغا ندرك عليها هكا. نضرب عليها، واه justement غادي نضرب لك عليها بصح. لا، مش شعبه باش ما تخسرش، باش الشده تخرج شابه. انا la mèche normal parce que موراها قفطان نقد انايا ما في وجهك. الله غالب اختي، هاو نتبع في ال réseau. تاخذ ندير لك الطون. ادوان ادوان. ماشي تقولي لبس تاع بلادي تروحي الجهويه، هو نكذب اختي، وني نلبس فيه تاع ولايتي. واه نلبس صوالح بلادي، موالف نلبس لبست بلوزه خطا اللي فاتت، من قلت بلوزه وهرانيه ما قلتوليش جهويه، من لبست الشده التلمسانيه ما قلتوليش. قلت لكم اليوم اختاريت الشده مستغانميه parce que تاع ولايتي، وراني نكذب اختي. سلامه اختي، تصبحوا بخير. ليك بصح ما نجي نقرا. ندير لك الطون. رضوان رضوان رضوان، ديرها الفلاش، ديرها الفلاش تا التليفون. كنت شعري طويل كون درت الضفيره. لا حرزه، ما تنشعيش منها. لا، هذه تاع البالي هذه منها. ايه صح، هذه تاع واه سيسي. ندير لك هاك ولا كندير لك الضو، فهميني. هكا اضاءه هكا. قدمي هكا انت، ما تقدمي شويه التليفون، صاي خلي هكا normal. عيطت لي cliente تاع 12 على ردت عليها، jamais والله لا 12 تاع الليل ون répondi. وما انا جلب نفسي انا. عروسة 1999 اختي، الشدة تاع التسعينات والثمانينات ما درتهاش انا. انا عطوني هذيك تاع l'ouverture وانا ن confirmer باش نديرو فيها الو. حرزي هنا راه مزير بزاف. صح شد لك. سامي، كانت الظلمه دابا كتبان. بعثي لي واتساب هذاك ال numéro. وين واتساب؟ شنو هذاك ال numéro اللي كنت تيلي صباح répond يتي عليا في ال numéro تاع حانوت. لا، عيط في ال numéro تاع ميرابي. بالك. يسرا يسرا ولا خوجيه؟ خوجيه خوجيه تهضر هكا. كنت انا كانت قاعده تقلب ولا تجري الو، تفتي ميرابي ستايل معاك، تقول على ميرابي ستايل. اذا هو واتساب نرسلت فيه راحوا قالت لك. هذه. لا تاع. نقول لك انا كريم على ميرابيل، ما تقولي لهمش هو كريم انا اللي. صح، اسمح لي، خطره الجايه، خطره ما الجاية درتهاش. نديروها. ما درتهاش، خطره الجايه نديرها وانت درتها، jamais ما درتها انا. كاش شروقه رضوان رضوان. ايه درت. وانت درت كنت انا jamais درت خمسه زيك، انت درت jamais. انا نخدم direct، انا كذا نخدم معاك باش نخدم العقليه. شكون؟ خرجي خرجي. بزاف. حياة. لا، ما كاين اكرام مسبوقه واكرام وكاع الاشكاليه مزحه وكنت عندي. قولي الحاج تخرجي نكفي كاع، بصح في الليل لا. قلتي لي لا، قلتي لي الليل. لا، كان في الدور. صح انا عندك العرس، روحي. صح انا عندك العرس، نعطيك العرس ونكفي تجيني. لا انا هيا صار علينا، عندك العرس ونكفي. غندير bon. المهم. مشطاو كاع حياة كلشي، كلشي مشطاو كاع. حياة وقيلا تنقف. مشطاو كاع. هيا صاي غادي نعرضها العرس وتنقف بصح. والله. لا، شتي تاعي عندي كل وحده وتاعها، ما عنديش زيادة. رضوان ما كذا. خلاص نقف. لا، مركي طبوقه ثلاثة مركي. لا، حياة ما حياة. لا، دوك نماركيهم لك. حسيبان. وهيبة، خصني لاستيكات. وهيبه، وهيبه، جبتي لي لاستيك. راكم تاع دراري ثاني، جبتي لي لاستيك. صراحة مش حابة نتسرع ونهضر، خاطش علاه غادي ندير commentaire تاعك بعين الاعتبار وقيلا. مع انا بنتي. يا عمري، ربي يحفظها ان شاء الله، ربي يحفظها ان شاء الله. عندي عباسيه وراهم يتبعوك. الله ينورها ان شاء الله. يا عمري، هيك راكم اختي غاية، لاباس؟ الحمد لله اختي في نعمه، وانتي؟ والله لا غاية، وانتي يا وليداتك؟ الحمد لله. لا، عروسه ولا فيها. قال لك عروسه جديده. invitée رضوى زوجتني. لا. 5:05 عليك حبيبتي، بسم الله عليك، ما شاء الله تبارك الرحمن، خرجت عليك، الله يبارك، يسلمك حبيبتي، ربي ينورك ان شاء الله. commentaire يطلعوا ال moral. ما نعرفش، والله ما نعرف. صح. اختي ما غاديش تعجبك شدة سناب السيف، لا ما عجبتكش دبر راسك. واه، اذا ما عجبتهاش الشدة مستغانميه، انا شبيه نديرها انا مستغانميه. ما عجبتك الشدة دبر راسك. انا تعجبني التلمسانيه وتعجبني المستغانميه في. روح حتى انا مش طالسين ياك هاد اللبساني. قلت لي شتي زعما ثاني ما ديمونداش كاع داير الشاب. لا، تسمحوا لي، ما نحبش نبدا نلبس كلش، غير هذه ما نلبسهاش. شتي كل واحد وعقله. كانت عندي خالتي، تعرفي كي تشد غاية، تأمني تراك مسكينة راهي مريضة، بصح الشدة عطاك طلعها 5 دقائق، تقولي دارت لك هاك وكملت. شتي، والله العظيم.